بسم الله. السلام عليكم اخوتي الكهربائيين. في هذا الفيديو ان شاء الله غنتكلموا على لا بويسونس. على بركه الله. لا بويسونس عندنا ثلاثه الانواع ديال لا بويسونس. كاينه لا بويسونس اكتيف، وكاينه لا بويسونس رياكتيف، وكاينه لا بويسونس ابارون. يعني ثلاثه ديال الانواع ديال لا بويسونس اللي كاينين. اليوم ان شاء الله غنتكلموا على لا بويسونس اكتيف. هاد لا بويسونس اكتيف العلاقه ديالها هي هذه كالتالي. عندنا بي، يعني الرمز ديالها هو بي، كتساوي اي فوا اي فوا كوسينوس في. يعني بالنسبه للمونوفازي. بالنسبه للتريفازي كنزيدو عليها فوا، يعني فوا هنايا ضرب جذر مربع 3. هذه بالنسبه للتريفازي. اليوم حنايا غنهضروا على مونوفازي هي الاولى، عاد نمشيو للتريفازي ان شاء الله. يعني اليوم غنتكلموا ان شاء الله كما قلنا على لا بويسونس اكتيف اللي هي العلاقه ديالها هي هذه. غناخذ واحد المثال. عندنا واحد السيكتور الكتريك، يعني ريزو الكتريك 220 فولت في واحد لا ماشين، يعني اي كتساوي 220 وعندنا ار كتساوي مثلا 100 اوميغا. يعني باش نخرجوا لا بويسونس اكتيف ديال هاد لا ماشين هادي اللي عطاونا هاد لي كاركتيرستيك، يعني عندنا لا طونسيون وعندنا لا ريزيستانس ديالها. على بركه الله باش نخرجوا هادي دابا كيخصنا يعني نفككوها باش نلقاو هاد الار هادي. كنديرو هنايا بي. هاد الكوسينوس في حنا غنقولوا كوسينوس في كيدير بحال هكا. كوسينوس في كيساوي 0.8. يعني نفترض كاينه 0.8. نديرو بي كيساوي، يعني هادي غنفكوها لي عاوتاني نجيبو هاد العلاقه ديال العلاقه الاخرى اللي هي هادي باش نحتاجوها نخدمو بها. نعملو اي كيساوي ار فوا اي. يعني باش نخرجو هاد الاي هادي عاد نمشيو للبويسونس باش نخرجوه. يعني كيخصنا هو الاول نخرجو لومبيراج ديال هاد لا ماشين هادي شحال كيساوي، عاد يمكننا ديك الساعه نمشيو لا بويسونس ديالها. يعني هنا هاد العلاقه هادي عندنا 220 فولت كتساوي 100 مضروبه في اي. اي كتساوي 220 على 100. اي كتساوي 2.2 امبير. يعني هنايا اي كتساوي 2.2 امبير. دابا عندنا هاد المعلومات. دابا يمكننا نخرجوا لا بويسونس ديالها. غنجيو هنايا غنديرو بي كتساوي 220 مضروبة في 2.2 مضروبة في 0.8. يعني هاد بالنسبة لهاد لي بويسونس هادي نحيدو هاد السهم هذا. هاد لي بويسونس هادو عندنا الوحدة ديال لا بويسونس اكتيف هي الوات، يعني باش منساوش. وعندنا الوحدة ديال الرياكتيف هي الفار، و ابارون هي الفيا، باش منساوش هاد المعلومة هادي. يعني هنا لا بويسونس غنخدمو بالوات اللي هي هادي، نبينوها مزيان. الوات هنا. دابا ما علينا الا نحسبوا هاد الحساب هذا. عندنا بي كتساوي 220 مضروبة في 2.2 نحسبوها.
عندنا خرجت لنا 387 فاصلة 387.2 واط، هي اللي عندنا هاد لا ماشين هادي. في الاخر غنديرو بي كتساوي 387.2 واط. بعض الحالات الا عطاونا يعني في الامتحان بحال الامتحانات، يعني كيعطيك مثلا كيعطيك هادي وهادي وكيقول لك حسب ليا يعني خرج ليا لا بويسونس، غنخرجوها بهاد الطريقه هادي. المهم ديما في الامتحان كيعطيك واحد جوج معلومات يعني على لا ماشين، كيعطيك واحد جوج وكيخلي لك واحد جوج اخرين مجهولين وكيقول لك تقلب عليهم. يعني حنا مثلا عطانا لا بويسونس وعطانا هذا وقالنا تقلبوا على لا كوسينوس في ديالها. لا كوسينوس في اللي هي هنايا نديرو كوسينوس في فاكتور دو بويسونس، اللي كتسمى فاكتور دو بويسونس. هاد الكوسينوس في هادي القاعده العامه ديالها هي كالتالي، يعني باش نخرجوها عندنا كوسينوس في كيساوي هاد البي هادي اللي هي لا بويسونس اكتيف بي على هاد لا بويسونس هادي اللي هي الرمز ديالها اس، باش نوضحوها مزيان اس هنايا. يعني باش نكتبوها هنايا نديرو هاد المعلومات هادو بويسونس اكتيف نديرو بويسونس اكتيف اللي هي كتساوي يعني نعملو الاخر ديالها الوحده ديالها هي الواط، بويسونس رياكتيف الوحده ديالها الفار، و بويسونس ابارون اللي هي الفي. هذه غنديرو العلاقه ديالهم هنايا، كنديرو بي كتساوي اي فوا كوسينوس في. هذه ابارون رياكتيف كنديرو كو كتساوي اي فوا سينوس في. هذه اس، هاد الابارون هذه الاس كنرمزو لها بالاس اي فوا اي. يعني باش غير نعرفو منين كتجي هاد الاس هادي، الكوسينوس في كيساوي هاد البي اللي هي هادي، هاد العلاقه كتحسب هاد الحساب هذا وكتقسمو على هاد الحساب ديال هادي. يعني هنايا الكوسينوس في غنمسحو هاد الكوسينوس في نشوفو واش شحال غيخرج لينا في هاد الكوسينوس في باش نحسبوه. غنجيو هنا عندنا لا بويسونس اكتيف هي هادي اللي 387.2 واط، وغنشوفو نحسبو لا بويسونس ابارون باش نخرجو الكوسينوس في ديال هنا. غنديرو يعني هادي عندنا هنايا غنحسبو دابا لا بويسونس ابارون. لا بويسونس ابارون نطلعو هادي هنايا، هاد البويسونس ابارون عندنا كنقولو اي في اي يعني 220 مضروبه في 2.2. شحال غتخرج لينا؟ ربعمية وربعة وثمانين. يعني اس كتساوي 484 فيا اللي هي هادي بالفيا هي. يعني غنجيو غنديرو 387.2 387.2 على 484 كتعطينا 0.8. يعني كوسينوس في كيساوي 0.8. هذا هو الشرح ديال لا بويسونس هنايا بالنسبه لا بويسونس اكتيف، وبالخصوص بويسونس اكتيف ديال مونوفازي.
هذه ديال المونوفازي، هذه العلاقه هذه ديال المونوفازي. قلنا ديال التريفازي كنزيدو هنايا مضروبه في جذر مربع 3 بالنسبه للتريفازي. هذا الفيديو ان شاء الله هو هذا، يعني شرحنا هنا البويسونس اكتيف. ان شاء الله في الفيديوهات الاخرين غنشرحوا لا بويسونس رياكتيف ولا بويسونس ابارون. والدراري اللي عجبو هذا الفيديو هذا يعمل له اعجاب، وكان يعني كنقول لكم تشاركوا معايا في القناه. والسلام عليكم ورحمه الله.